احنا تو باش نبداو في ال pâte classique. ال pâte classique باش نوريك ثلاثة نوعيات تحليق. pâte classique عندنا ال pâte كلها في ال pâte classique، راهو مش napolitaine. فما باش تحل بال bordure، فما pâte fine. باش نبداو بال pâte fine، هاي باش نبداو بال pâte fine. احنا تو خويا هذه ال pâte fine، كيفاش طريقه الحل نتاعها؟ انك انت ما تخليش فيها حتى bord. ال pâte fine ما تخليش فيها حتى bord. تسمعوا فيا الاولاد؟ ما تخلوش فيها حتى bordure نتاعها. ال bord لازمها كلها تمشي كيما الجناب كيما الوسط كيما كل شيء. هذه ال pâte fine ها خويا، فماش كيما من هنا كيما من الوسط كيما من الجناب وكل، فهمتني؟ راهي فما différence في الحلات، فهمتني؟ هذيك هكا، ذي هكا، ضربتين ما فيها شيء، ثلاثه، الرابعة تحلت، c'est bon. ها ننظروا العجينة نتاعنا من الفرينه، hop حطوها لنا. هذه الحلة الاولى، البيتزا نتاعك، فهمتني؟ تحلت ضربتين تبدا محلوله. لازم تزيد ال sauce tomate نتاعك، تزيد دنيتك، تزيد كل شيء وتلقاها حاضره. تو باش نحلوا ال pâte fine، pâte fine و classique فيها شوية bordure اما بطريقة اخرى. شو مش كنا شفت كيفاش كنا نخدموا؟ يدينا مسطحة هكا. توا باش نخدموا ب les bordures. les bordures ها خويا باش نطلعوهم بال bord. pâte classique نفس الشيء، راه هذه زاده pâte classique وتطلعها بال bordure، ها سهلة ما فيها شيء. القوة كما قلت لكم في العجنه كيفاش عملناها، شفتوا العجنه كيفاش عملناها؟ ها طلعوها بال bordure. القوة في العجنه نتاعنا، فهمتني؟ hop ضربه، اثنين، قد توا زوج ضربات، ثالثه، شو مازال؟ الرابعه، hop 31 سنتيمتر، هاو c'est bon تحلت، ها اربع ضربات. شفتوا ال bordure نتاعها كيفاش محلاه؟ زيتونه، hop ما فيهاش شيء، حطوها لنا. توا عندنا حله ثالثه، ثم حله اخرى اللي هي بالطريقة الاخرى. pâte fine زاد، فهمتني؟ زيدي كعب اخرى من هذيك pâte fine زاده، تنجم تحلها بالكلاسيك، ها كلاسيك وجوها به pâte fine، ها سهلة سهلة سهله. شو حليناها شوي، يدينا ديما مسطحة. هذه pâte fine، pâte fine الغاز نتاعها يقعد في الوسط، اللي عملته الخميره يقعد في الوسط ويقعد على الجناب كيما كيف كيف، ها من غير bordure هذه زاد، فهمتني؟ هي زاد من غير bordure، ها سهلة مهله ما فيها شيء. شوف ركزوا لي شوي، ركزوا الاولاد، ركزوا ركزوا، خلي يتفرجوا ويتعلموا، خلي الناس الكل تتعلم وتمشي تخدم على روحها، الناس الكل تسترزق، راه حكاية فارغة، الرزق بيد ربي والغنى بيد ربي والفلوس بيد ربي، وربك هو اللي يسألك ولا يقص لك حد خبزتك، كان ربي سبحانه وتعالى يقص لك خبزتك. شوفونا مش حليناش الحلة، شر حلها، ها فهمتني؟ hop حلت سيد حلت ال pâte نتاعنا، ها تلعب بها شوية، hop هذا الشيء. خلي الناس الكل تتعلم، خلي الناس الكل تخدم، يا ودي الرزق بيد ربي. شاف الكعبة الاخرى بالله فريت ساي. en même temps باش نحلوا توا نفس الشيء كما حليناها، هذوما زوز pâte fine، pâte fine الزوز، وهذه زوز كلاسيك كيف بال bordure، وهذه زاد كلاسيك راه، لكن pâte fine، وهذوما زوز classique بال bordure، هذه زاد باش نزيدوها بال bordure، ها خويا، لكن نفس الحلة نتاع البيتزا الثاني. ركزوا لنا شوي، ها فحتى شيء، دز هو ال bord ديما، دز هو ال bordure كيما انت تحب هكا، فهمتني؟ شوف حلت شي توا شوي، ها ولا تنجم نحط فيها يدي ولا ها بدات شي توا وقتاش توصل نزيد نحط فيها يدي هاكا c'est bon نقلب، فهمت؟ hop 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 hop. نجي لهنا توا ناخذ العجينة نتاعي كالعادة، ها هو ال bordure نتاعنا، ها توا طول ال bordure. توا نجي لهنا شوش ما نمسش نحط يدي فوق ال bordure كما حطيت في الاولى، hop الداخل، hop ضربه، اثنين، ثلاثة، أربعة، hop حل. C'est bon pâte نتاعي هذوما الزوز، فهمتني؟ شوف هذوما الزوز كلاسيك خرجوك الهواء من تحتها، hop هذه classique بال bordure، وهذوما الزوز pâte سهلة. شوف. تك تك في ال rapidité هذوما. هذه مثلا كي تخدم هذه نهار اخر تبدا عندك quantité كما الصيد برشا خدمة، ما تقلقكش هذه في الخدمة. تحل بيدك ومية تكمل في ساعة في ساعة، ما عادش تقلق الخدمة، surtout يبدا معاك كوميه يعاونك كل شيء، تجيك خدمة باهيه وسهلة. شاف تعاود لنا كعبه freestyle بالقلقال. هذه مثلا كنت freestyle خويا نعملوا اعطيه قلقال بالله، قرب له قلقال. مش لازم قلقال، مش لازم خليه. بيدك. باش نعملوا كعبه ونكبروها خويا، باش نعملوا كعبه double. شوف تحب تكبر انت توا باش نعملوا حاجة، تحب تعمل pâte كبيرة، ال boule نتاعك حشيش سامحني، العجين نتاعك كبير، حلها بربها. شوف تاخذ كعبتين، ركزوا لي، كعبتين، ريتوهم كعبتين، ها ها hop في بعض، ريتوهم، نجي نلحمهم لنا، hop hop hop. Hop، تعلموا يا خويا، يعجب كل شيء ربي، ما تحزش، اي حاجة تعلمها علمها لغيرك، هذه منفعه، خاطر انا ما لقيتش شكون يعلمني قبل، فهمتها؟ تعلمت وحدي، نسرق فيها الصنعة وتعلمتها وحدي. تقول له السلام يقول لك فلوس، تقول له السلام يقول لك اعطيك. انا تشوفوا فيه نعلم باللي نقدر عليه، فهمتني؟ ها خويا، هذه الوحدة نتاع ريت كيفاش نحضر بعضها. Hop، ها خويا، فما حتى مشكل، فقل عقلي، ها فقل عقلك، ها فهمت؟ القوة وين؟ قوة في العجنه. اول حاجة العجنه، وكل les étapes اللي عملناها شوي بشوي بشوي، كيفاش عملناها les étapes؟ ليه؟ C'est bon، هذه حلينا ال pâte نتاعنا، ها سهلة ما فيهاش شيء، ها حليناها توا، ها شو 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 ها شو محلاها، ديما اعطيها من الاول، الحلة من الاول باش تستويها الكل، pâte fine classique. ما تقطعش شيف، ها؟ ما تقطعش خويا، ما تقطعش خويا، ها شوف لازم تهبطها غير واحدة، ها عاد كان قطعتك ضربة صغيرة hop ما عادش، ها فهمتها؟ ها خويا، ها شنو رايك؟ ها اللي هي شيف اغلى pâte في العالم معروفة، اللي هي ال pâte freestyle، نجموا نخدموها بالوردة 300. جو نحن جو خويا، شنو رايك؟ حاب نعملها بالطول، حاب نعملها كذا، اجبد معايا ما غاديك شد كيما تشدينا، هذيك شو كنشدينا هكا، شد كيما شدينا من الاخر، اخر واحد كيف يعني زيد، اجبد خويا، ها اجبد، ها جونا باهرين، شو ما تعليش صبعك، ديما حاول تعلموا الشدة في العجين عندها شوية finesse، راه شوية رطابه، ما تكونش قوي هكا، شو الشدة نتاعك كي تعدي منها صبعك باش تنقب، كي تعدي صبعك هكا باش يتنقب صبعك يخرج، لا شو طريقه الشدة كيفاه؟ عارف مش تشد، عارف مش تشد، ترخفي صحيح، ما تكونش عليها، ما تشوفش، شوف معدي لها صويعك انت من هنا، شو ولا كيفاه؟ انا ما عنديش صويع نشدها هكا، الكف نتاع يدي اللي تو هذا، باش كي تنجم تجبد ما تقطعش، ها كي تشد انت سامحني، كي تهز ال pâte نتاعك ما تهزهاش هكا بصوابعك، تتنقب، تهزها هكا. كف يدك تو كي كان شاد هك، كي يجبد شنو باش تفرق لنا؟ لا لازم يشد هك هكا ويجبد ما تقطعش. دي الشدة différence، ردوا بالك الشدة ديما تعمل فيها، فهمتها؟ هكا هو. Bye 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 chef. Bye bye.